نحكي القصة ديالنا اللي بيناتنا اللي دوزنا في الأول تا شي حد ما كان تيق فينا والمهم اليوم هو انتي وانا شي ressenti l'envie d'écrire شنو جاري لي وما لحالتي هكذا ملك فاكر فيها نسيت راسي وما تليت باغي لي دويني حسيت باللي خاصني نحكي القصة ديالنا اللي بيناتنا اللي دوزنا في الأول تا شي حد ما كان تيق فينا والمهم اليوم هو انتي وانا Je n'ai pas tout à fait compris pourquoi mon cœur n'écoutait plus ma tête qui dépasse ce que je ressens. Tu m'as attiré comme un aimant. Je ne peux plus te quitter, ne serait-ce qu'un instant. اليوم مازال غنكون واحد شوف لي كان كيبان لي حسيت باللي قصنا شكل قولي فينا شاك ما همنا شاك قولي كيدوي ما كيحس باللي انتي اللي دوزنا في الأول تا شي حد ما كان تيق